لما تيجي تحضن حد وتلاقيه بيطبطب عليك على ظهرك كده، فده مش معناه ان هو معجب بيه، هو بس بيقولك خلاص كفايه. كمان البوسه اللي انت بتبعتها في الهواء دي بتبقى بديل لبوسه حقيقيه انت ما بتبقاش عايز تعملها. النهارده هتعرف اشهر 13 اشاره انت بتشوفهم حواليك كل يوم، وكمان بتستخدم معظمهم، وازاي تعرف تستخدم كل واحده فيهم لمصلحتك انت. يلا نبدا. اول اشاره وهي اشاره هز الراس. اشاره هز الراس اللي انا بعملها دلوقتي دي معناها ايوه انا موافق، ودي بتدل على ان الشخص مش مصدر تهديد، ودي بتبقى صوره مصغره من الانحناء فوصلت بالمنظر ده، ودي بتبين او ان انت بتوافق زي ما قلت على ان الكلام اللي الشخص اللي بيقوله. طيب السؤال هنا، ليه لازم اركز كويس جدا في اشاره هز الراس؟ ليه؟ ببساطه لان اشاره هز الراس بتبقى اداه قويه جدا للاقناع، وتفاجئ معايا بالمعلومات اللي هقولها لك دلوقتي. لك ان تتخيل ان الابحاث قالت ان انت مجرد بس ما انت قاعد بتسمع الشخص اللي قدامك وهو بيتكلم وبتهز راسك بس بشرط 3 مرات متتاليه بس على فترات منتظمه، ده بيزود معدل الكلام عند الشخص اللي بيتكلم عن المعدل الطبيعي من 3 ل 4 مرات. فلك ان تتخيل انت ما بتعملش حاجه، ان انت بتهز راسك بس. وكمان سرعه هز الراس بتاعتك بتدل على مدى الصبر بتاعك، يعني لو بتهز راسك ببطء فده معناه ان انت بتسمع باهتمام الشخص اللي بيتكلم وكلامه بيقول ايه، اما لو ابتديت تهز راسك بسرعه فده معناه ان صبرك خلاص نفذ وانت عايز تاخد دورك في الكلام. طيب السؤال التاني هنا، ازاي اقنع الشخص اللي قدامي بكلامي؟ مبدئيا عشان نبقى متفقين ان لغة الجسد بتبقى انعكاس للمشاعر اللي احنا حاسين بيها، فلو احنا حاسين بمشاعر ايجابية هنهز راسنا بشكل تلقائي، بس لو مش حاسين بحاجة وهزينا راسنا بشكل متعمد فده بيولد مشاعر ايجابية، وده بيخلي المشاعر دي بتبقى حاجة معدية للطرف اللي قدامك. فلك ان تتخيل ان هز الراس بتولد ألفة ما بينك وبين الطرف الثاني، حتى لو انتوا الاثنين مش متفقين في الكلام اللي انتوا بتقولوه، فانت بس بتتكلم وبتهز راسك، هو كمان بتلاقي لا ارادي ان هو هز راسه معاك وبيوافق معاك على الكلام. والدليل على كده ان انت جرب وانت بتتكلم انهي كل جمله من الكلام اللي انت بتقوله بمثلا وانت بتقول مش انت معايا في اللي انا بقوله ده، مش كلامي صح، مش لو كنت مكاني كنت عملت كده، فده هيخليك ببساطه جدا يوافق على الكلام اللي انت بتقوله وهيمشي معاك في الكلام وهيوافق حتى لو هو ما كانش موافق قبل كده. فكمان هز الراس ده في حاله ان انت بتتكلم. طب بقى الابحاث قالت ايه لو انت بتسمع؟ الابحاث قالت ان الشخص لما انت بتيجي تساله سؤال وهو بيبتدي يتكلم انت ما تعملش اي حاجه خالص، افضل قاعد زي ما انت، مجرد بس هز راسك وسيبه يتكلم، وبعد ما يخلص كلام افضل هز راسك 5 مرات ورا بعض بس بمره كل ثانيه. الابحاث قالت ان في المره الرابعه هتلاقي الشخص اللي قدامك ابتدى يزود في الكلام ويبتدي يتكلم اكتر. وده كمان حاجه حلوه جدا وميزه كويسه جدا، هي ايه؟ ان دي بتوصل احساس للشخص اللي قدامك ان انت ما بتستجوبهوش، وكمان بيوصل لك انت احساس او الشعور اللي بيجي لك ان انت ما بتبقاش مضغوط عليك ان انت تتكلم. ويا سلام بقى لو انت قاعد بتهز راسك واستخدمت اشاره من اشارات التقييم، زي مثلا ان انت قاعد بتحط ايدك على دقنك او ان انت بتخبط على دقنك كده بشكل خفيف، فده بيوصل رساله للشخص اللي بيتكلم ان انت مهتم جدا بالكلام اللي هو بيقوله، وفي نفس الوقت انت حرفيا ما بتعملش اي حاجه، انت عمال تاخد معلومات من الشخص اللي بيتكلم قدامك. وده بيخليك لو انت بتسمع للشخص بتعرف معلومات اكتر، ولو انت استخدمت الاسلوب ده في الكلام بتعرف تقنع الشخص اللي قدامك بالحاجه اللي انت بتقولها. اما النوع الثاني من الاشارات فهو هز الراس يمين وشمال، بمعنى لا صريحه خالص. علماء الاحياء رجحوا ان الاشاره دي غالبا اول اشاره فطريه اتعلمها الانسان، والدليل ان الطفل اول ما بيتولد ويبتدي يرضع من ثدي امه لما بياخد كفايته من اللبن بيهز راسه يمين وشمال. كمان الطفل لما بيجي ياكل والدته بتاكله بالمعلقه، فلما يشبع خلاص فبيبتدي يهز راسه يمين وشمال عشان يخلي والدته خلاص تبطل ما تاكلوش بالمعلقه تاني. فالاشاره دي معناها الرفض بشكل عام. بس خد بالك، انت ممكن يعني انت مثلا ممكن حد يسالك يقول لك جبت الحاجه دي او عملت الحاجه دي، فانت بتقول لا ما عملتهاش، فانت قلت لا ببقك وحركه راسك كانت متوافقه معاه الهزه يمين وشمال. لكن لو انت مثلا قلت لا بس راسك ما اتهزتش، او قلت وراسك اتهزت يمين وشمال،
فلك ان تتخيل ان طبيعي جدا البنت لما انت تيجي تقول لها انا بحبك وبس بتهز راسك يمين وشمال، هي مش هتصدقك، لان بقك قال حاجه وجسمك قال حاجه تانية خالص. وده برضو اللي بيفسر لما بيل كلينتون اتسأل حوالين علاقته بمونيكا ليوينسكي، لما رد وقال لهم انا ما عملتش علاقه مع البنت دي، بس هو بيقول كده ما هزش راسه. فلو كان هز راسه فكان معناها ان هو كذاب، لكن عدم هز راسه كان دليل ان هو فعلا عمل كده. But I want to say one thing to the American people. I want you to listen to me. I'm going to say this again. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. وفي وضع تاني من اوضاع الراس مع الكتف، وهي وضع ان انت مثلا لما بتبقى ماشي في الشارع ولا حاجه بتلاقي مثلا حصل ضجه وراك، مثلا زي مثلا لما بنبقى في رمضان وتلاقي حد وانت مش واخد بالك رمى صاروخ كده فرقع، فانت بتحس بخضه كده. فالحركه التلقائيه اللي انت بتعملها ايه؟ ان انت بتضم كتفك ترفعه لفوق وبتصغر دماغك لتحت او بتنزل دماغك لتحت. ليه؟ عشان انت بتحاول تحمي اضعف منطقتين عندك وهما الحلق والرقبه. فدي بتبقى اشاره بتوصل لك الاحساس لما بتبقى مثلا في ضجه او ان انت منزعج من حاجه معينه حصلت فبتعمل الحركه دي. كمان ان انت مثلا ممكن تلاقي حاجه زي دي في الشغل، مثلا ممكن تلاقيها في البنات اكتر. ممكن المدير لما بيجي يزعق لبنت ولا حاجه وصوته عالي جدا فتلاقي البنت غصب عنها عملت الحركه دي، ودي حركه بتدل على الخضوع او ان انت فعلا يعني متضايق من اللي بيحصل او بتدي موقف سلبي او بتعبر عن احساس سلبي انت حاسس بيه. فالافضل ان على قد ما تقدر سواء بنت او ولد ما تعملش الحركه دي سواء في العمل او في وسط مجموعه من الناس، لان دي بتبينك ان انت شخص مش واثق في نفسك. كمان في 3 اوضاع للراس بشكل عام. اول وضع هو الراس لفوق. انت ببساطه بتبقى قاعد وبترفع راسك لفوق كده مع ان انت بتميل بدقنك لقدام شويه، ودي بتبرز فيها منطقه الحلق ومنطقه الرقبه، ودي بتعبر عن وضع محايد او وضع ان انت بتتحدى الشخص اللي قدامك وما عندكش اي مشكله في ان انت تتناقش معاه. لكن خد بالك لو الوضع ده زاد عن حده عن طريق ان الشخص ابتدى يبرز الدقن بتاعته لقدام اكتر، فده كده بيبص لك بتعالي وغرور، ووضع يعتبر وضع عدواني. فانت حاول على قد ما تقدر ما تستخدمش الوضع ده. اما الوضع الثاني من الاوضاع الرئيسيه للراس وهو وضع ان انت بتميل راسك للجنب. الوضع ده بيعبر عن خضوع او ان انت مش مصدر تهديد اكتر، والبنات بتعمله برضه بصوره كبيره لما بتعوز تلفت انتباه راجل او لما تبقى تهتم براجل. فالرجاله لما بيشوفوا البنت بتعمل الوضع ده بيعتبروها مش مصدر تهديد وبينجذبوا ليها اكتر. كمان الحركه دي بيستخدمها برضه عارضات الازياء 3 أو 4 مرات اكتر من الرجاله اللي بيستخدموها عشان تبين خضوع وان هم يعني يلفتوا النظر او يشدوا انتباه الناس ليهم اكتر. اما الاشاره الثالثه او الوضع الراس الثالث من الاوضاع الرئيسيه هو ان انت تنزل راسك لتحت. انك تنزل راسك لتحت ده بيعبر عن موقف سلبي او ان انت عندك مشاعر سلبيه، او بمعنى اصح انت مش عاجبك الكلام اللي بيتقال اصلا. ودي بنلاحظها اكتر لما الراجل بيبتدي يتكلم قدام جمهور، فلو لقى ان الناس قدامه عامله الوضع ده مع طبعا واخدين وضع زي انك تحط ايدك على دقنك او ان هم تانيين دراعهم او الحاجات اللي زي دي، اعرف على طول ان انت الكلام بتاعك مش عاجبهم. فالحل زي ما الناس كتير بتعمل انها بتحاول قبل ما تبدا كلام انها تشرك الجمهور معاها في حوار كده، يعني يفكوا الجو بمعنى اصح يعني. وده بيخليهم يغيروا وضعيه خفض الراس ان هم يميلوا راسهم ويبتدوا ياخدوا وضع منفتح اكتر، دي بتبقى علامات ان انت فعلا ماشي في الكلام بتاعك بشكل كويس. طب بعد كده لو خدت بالك يعني انت مثلا لو جيت اتكلمت مع شخص وقلت رأي معين ولقيت الشخص اللي قدامك ده مش عاجبه بس مش عايز يقولك، يعني هو مش موافق على الرأي بتاعك وفي نفس الوقت هو مش هيقولك كده، تعرف منين؟ ببساطة بيعمل حركة بتبقى منفردة جدا وبتبقى بره سياق الحوار تماما، وهي ان الشخص بيبتدي يودي وشه بعيد وينزل عينه في الارض. وكمان بيعمل حاجة كده اسمها ملامسة الضمادة الوهمية، وهي انه مثلا لو لابس قميص زي ما انا لابس كده يبتدي يلمس الكم بتاعه، يحرك الساعة، لو لابس خاتم يبتدي يعدله وحاجات زي كده. فدي اشارات واضحة جدا بتدل على ان الشخص اللي قدامك مش موافق على الرأي بتاعك، بس في نفس الوقت مش هيقولك انا مش موافق. فالحل هو انك ببساطة ان انت تسأله، لو لقيت الاشارات دي عليه اسأله وقول له انا شايف ان انت عندك رأي تاني، ما تقوله كده يعني انا عايز اعرف رأيك، وابتدي ارجع بظهرك لورا وافتح كف ايدك واديله راحته وفرصته اكتر في الكلام. اما لو لقيته لسه برضه مصمم على الوضعية دي فانت محتاج تستخدم اسلوب واضح اكتر.
وقبل ما نكمل ونروح للوضع الثالث او الاشاره اللي بعد كده، لو المحتوى ده فادك ما تنساش تشترك في القناه، وكمان اكتب لي في الكومنتات لما بتبقى في موقف صعب ايه الاشارات اللي انت بتعملها. لو خدت بالك انت مثلا لما بتيجي تتفرج على فيلم رعب، فانت مثلا بتيجي تخرج وتوصف فبتقول الفيلم ده خلى شعر ايدي يقف، او لما حد مثلا بيعصبك ولا بيستفزك ولا حاجه فانت بتقول الشخص ده خلى الدم يفور او يغلي في عروقي. فالحركات دي هي بتبقى، او الكلام اللي انت بتقوله ده، دي بتبقى تعبيرات مجازيه عن رد فعل الجسم لما بيبقى عاوز يبين حجم اكبر او لما بيعوز يبان اكبر. فالانسان عشان يبين الحاجه دي بحاجه بقى حاجه ماديه باينه قدام الناس، استبدل الكلام دوت وعمل وضعيه تانية اسمها وضعيه الاستعداد، وهي ببساطه لما بتحط ايدك في جنبك ببساطه خالص، دي بتخليك حجمك اكبر، وبتخلي مثلا يعني بيبقى ليها اشارات معينه وبيستخدمها الاطفال لما بيبقوا مثلا يتجادلوا مع ابهاتهم لما بيجوا يتناقشوا معاهم وبيزعقوا لهم او حاجه زي كده. اللاعبين الرياضيين برضو بيعملوها، الملاكمين قبل المباراة، الراجل لما بيعوز يثبت نفسه، فخصوصا لما بيبقى واخد معاها برضو وضع تباعد الساقين اللي اتكلمنا عنه في الحلقة اللي فاتت. فدي كلها اشارات بتبرز سيطرة، وان انا مش خايف من حاجة، وان انا موقفي قوي ومش خايف من اي حاجة، ومش هخلي حد يعدي من هنا يعني. فدي اشارات بيعملها الراجل واسمها وضعية الاستعداد. كمان البنت بتستخدم الحركة دي في الاعلانات، او مثلا عارضات الازياء لما بتيجي تتفرج عليهم هم ماشيين بقى وبيعرضوا اللبس اللي هم لابسينه، بيبقوا هم ماشيين او هم بعد ما بيمشوا وبيقفوا بيبتدوا يحطوا ايديهم في جنبهم، ودي بتوجه رساله من خلالها ان اللبس ده متصمم للمراه العصريه، وان المراه اللي عندها راي مستقل والحاجات الحلوه دي كلها. فممكن تعملها كمان بايديها الاثنين في جنبها، او ممكن تعملها بايد واحده، تحط ايد واحده في جنبها والايد الثانيه بتعمل بيها اشاره ثانيه، في دليل على ان زي ما قلت الرساله اللي بتوصلها من خلال الحركه دي. كمان هتلر لما كان بيتصور بوضع ان هو حاطط ايد في جنبه عشان يبين حجمه الكبير. اما الاشاره اللي بعد كده فاشاره اسمها راعي البقر، او وضعيه اسمها وضعيه راعي البقر. ببساطه في الغرب او في الافلام الغربيه في الستينات والسبعينات لما كنا بنشوف الكاوبويز وهم بيلبسوا الكاب على دماغهم، فبييجوا عشان يبينوا بقى حاجه ويثبتوا السيطره ومناطق النفوذ بتاعتهم، فكانوا بيحطوا الابهام بتاعهم على الحزام وبقيه الاصابع بتبقى متوجهه لتحت. اما دلوقتي فما بقيناش نعمل كده، بقت تتعمل بوضع اكتر اللي هو نحط الابهام في الجيب، انك تحط الابهام بتاعك في الجيب وبتخرج صوابعك بره، ودي طبعا اشاره بتدل على العدوانيه الى حد ما، وبيستخدمها الرجاله كتير جدا لما بيعوزوا يلفتوا انتباه البنت اللي هم معجبين بيها، وخصوصا بقى بتلاقيه واقف وحاطط واخد وضعيه راعي البقر دي، وكمان حدقه عينه بتبقى واسعه وموجه رجله ناحيتها، ودي بتبقى اشارات من السهل جدا على البنت انها تعرف تقراها، لانها بتبين كويس جدا وباينه للناس كلها هو عاوز ايه بالظبط. كمان في من ضمن الوضعيات والاشارات التانية ممكن تلاقي واحد مثلا وهو قاعد على الكرسي بتلاقيه حاطط رجل على دراع الكرسي. كمان ممكن واحد تاني واخد وضعيه ان هو مثلا زي حنفي القبهه في الفيلم بتاع حنفي القبهه، بدل ما هو قاعد على الكرسي زي ما انا قاعد كده بتلاقيه قاعد على الكرسي باتجاه معكوس، وليها معنى تاني. كمان في وضعيه ثالثه اسمها وضعيه المنجنيق. كمان لما بتبقى قاعد بتتكلم وخلاص، قاعد مثلا في وسط ناس او انت بتتكلم مع حد وخلاص خلصت كلامك وعايز تمشي، فانت بتعمل وضعيه كده معينه بتبين ان انت خلاص انا عايز اتوكل على الله وعايز امشي يعني. وهنتكلم عنهم بالتفصيل اكتر وهنعرف عنهم بالتفصيل اكتر في الجزء الثاني من الحلقه الجايه. انا امير، شكرا انك وصلت للاخر. لو المحتوى عجبك ما تنساش تشترك في القناه. سلام.